يقول يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. إن لم نكن أحبابي في الله ممن يكون سريع الاستجابة ومستجيب للنبي عليه الصلاة والسلام، والله نخشى على أنفسنا أن يغلق الله عز وجل بين قلوبنا وبين استجابتنا لله وللرسول. لأن الله عز وجل يقول بعدها واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. من أجل ذلك يكون سريع الاستجابة ويكون نهجه مثل نهج الصحابة. الله عز وجل قد زكى استجابة الصحابة بقوله إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ونهج الصحابة سمعنا وأطعنا، ونهج اليهود نسأل الله العافية والسلامة سمعنا وعصينا. فنريد أن نكون مثل الصحابة ولا نريد أن نكون مثل